سعيد عليكم. من يومين يوم 10/7/2025 نشرت صحف سورية وكذا وسيلة إعلام إنه السلطات في سوريا بقت تطلع ورق للفلسطينيين في سوريا مشطوب فيه كلمة فلسطيني سوري وبتحط مكانها كلمة فلسطيني مقيم وكلمة أجنبي، وده ما كانش موجود أيام حافظ الأسد وبشار الأسد، كان بيعتبروه فلسطيني سوري بياخد حقوق كتير. وحسب موقع زمان الوصل اللي نشرت صورة من صور الورق الفلسطيني الجديد قيد عائلي حديث بيطلعوا فلسطينيين تعدل فيه الجنسية من فلسطيني سوري لفلسطيني مقيم، وتحط كلمة أجنبي مكان كلمة إن هو مثلا من محافظة كذا. وقالت ان ده عمل قلق وسط الفلسطينيين، انه ده هيترتب عليه ان هم هيتحرموا من مزايا كتير كانوا واخدينها في العصور اللي فاتت. في موقع اسمه تأكد، ده موقع سوري بيتأكد من الاخبار صح ولا غلط، بيقول انه مصادر رسمية نفت انه يكون في قرار انه يتعامل الفلسطيني معاملة الاجنبي، وقالت ان اللي حصل في الاوراق المنشورة كان مجرد خطأ تقني. وأيد الكلام ده محامي وناشط فلسطيني سوري حسب تصنيفهم يعني اسمه غياس دبور، وقال ان برضو الحكاية اشكال تقني فني. بالنسبة للوضع اللي المزايا اللي بياخدها الفلسطينيين في سوريا حسب منصة تأكد، هي بتقول انه في 1956 صدر قانون رقم 260 بينص على ان يتعامل الفلسطيني في حكم المواطن السوري في معظم المجالات زي العمل والتوظيف والخدمة الوطنية والتعليم في كل المراحل بما فيها التعليم الجامعي والدراسات العليا والخدمات الصحية والاجتماعية، وبيشتغلوا في أكثر المهن وبيدخلوا النقابات زي نقابات المهندسين والأطباء والمحاميين. الاستثناء ان هم ما لهمش حقوق في الترشح في الانتخابات والمناصب العامة او ان هو ينتخب. كمان سنة 63 خد وثيقة سفر اسمها وثيقة لاجئ فلسطيني بيتحرك بيها زي ما هو عايز جوه وبره. اللي يهمنا احنا في ده سواء كان الكلام ده هيبقى قرار رسمي فعلا ويطبق ولا هيكون زي ما بيقولوا خلل تقني، احنا اللي يهمنا رد الفعل الفلسطينيين على الخبر. ففي بوابة اسمها بوابة اللاجئين الفلسطينيين نشر امثلة لرد الفعل الفلسطيني دول، هي حط العنوان بكلمة لسنا اجانب، ردود فعل فلسطينية وسورية على ما اعتبرته الحكومة خطأ تقني. ده منشور في 11/7/2025. طبعا الكلمة نفسها من العنوان نفسه يعني يغيظ او يعني غريب، يعني انت فلسطيني ورحت سوريا دي لاجئ، اخذت مزايا في الاساس ما كانش المفروض تكون لاي لاجئ او لاي اجنبي في اي دولة، انت خدتها لفترة معينة. ان كان اهل البلد دي شافوا انك انت ما تستمرش فيها او شافوا ان المزايا دي المفروض تتعدل فحقهم، لكن انك انت تفرض نفسك وتقول لا احنا لسنا اجانب دي فيها مشكلة. فهنا بيقولوا ايه بقى؟ الموقع بتاع بوابة اللاجئين الفلسطينيين قال ان الفلسطينيين اعتبروا الكلام عن تغيير صفتهم من سوري فلسطيني الى كلمة مقيم او اجنبي دي اسمها انتهاكا للهوية القانونية والتاريخية للفلسطينيين سوريا، كأن يعني ايه السوريين مش من حقهم ان هم يغيروا اي قوانين تخص اللاجئين. فجايبه مثلا رأي واحد بتقول عليه اسم الحقوق الفلسطيني السوري ايمن ابو هاشم، قال في تعليق شديد اللهجة، يعني كلمة شديد اللهجة نفسها كلمة ضايق برضه، بيقول وضع صفة أجنبي في سجلات النفوس للاجئين الفلسطينيين السوريين مخالفة قانونية صريحة للقانون 260 لعام 1956 وتجهيل خطير لصفتهم الحقيقية اللي هي فلسطين. طب يما انت عايز تبقى فلسطيني ليه متضايق من يتقال عليك أجنبي؟ هو معتبر او في عينة كبيرة من الفلسطينيين معتبر ان هو كلمة فلسطيني دي كلمة مش خاصة بالجنسية قد ما هي خاصة بانه هو ليه حق في كل بلاد الدنيا، يعني مطرح ما يروح المفروض ان هو ايه يبقى ليه حق زي اهل البلد اللي هو فيها مادام ايه هو فلسطيني. وطالب ابو هاشم وزارة الداخلية ان هي تصحح اللي سماه الخطأ الكبير اللي اتكرر في كذا حالة وانه مش مقبول اطلاقا. جابوا رأي لاجئ فلسطيني تاني اسمه مؤيد نجم، قال في منشور اكلنا خبزها وزيتونها وسياطها، عم بجرب اكتب هون عن خبر تسمية فلسطيني سوريا بالمقيمين الاجانب او المقيمين الفلسطينيين، ما عرفت شو اكتب وشو مسحت الى اخره. يعني هو بيقول ان احنا قعدنا في سوريا سنين طويلة وكلنا عيشها وكلنا زيتونها، فمش من حق احد ان هو يغير صفتهم. وبعدين يقول حاجة غريبة، يقول ان احنا عارفين ان احنا لاجئين فلسطينيين وفي نفس الوقت ان احنا ابناء بلد عشنا وولدنا ومتنا هون فصار اسمنا فلسطينيين سوريين. يعني هو مدي نفسه حق ان هو يبقى فلسطيني وفي نفس الوقت يبقى ابن البلد اللي هي ابن سوريا، يعني الاثنين في وقت واحد. وحجته ان هو اتولدوا هناك وعاشوا هناك وهيموتوا هناك واسمنا فلسطينيين سوريين. طبعا دي حاجه كده عامله زي ايه، عامله زي الجنس الثالث، لا انت عارف راجل ولا ست، فيقولك انا راجل وست في وقت واحد. وبعدين حجه انه هو اتولد في بلد فيبقى ابن البلد دي مش حجه تاخد على اساسها حقوق المواطنه،
لو هنطبق ده مثلا على اليهود في فلسطين، فكل الأجيال اليهودية اللي اتولدت في فلسطين وليهم كذا جيل يبقى ليهم حق خلاص في فلسطين عشان اتولدوا وتربوا فيها وكلوا عيشها وكلوا زيتونها، وليهم دلوقتي بقى ليهم أجداد مدفونين فيها مثلا، سواء اللي دخلوا فلسطين زمان بشكل سلمي اسمه لاجئين أو دخلوها بالعافية. يعني هل ينفع نقول كده ان الفلسطينيين غلطانين لما بيقولوا ان مش من حق اليهود لما دخلوا فلسطين ان هم يغيروا هويتها ويفرضوا نفسهم على اهل البلد؟ طب ليه الفلسطينيين نفسهم بيدوا نفسهم الحق ان هم يفرضوا هويتهم على مناطق في كل بلد يروحوها ويفرضوا ان هم ياخدوا حقوق المواطنة؟ بعدين بيقول حاجة تانية اللي هو الفلسطيني مؤيد نجم، بيقول حاجة تانية ان هم يبقى لهم حقوق المواطنة في سوريا وما يتوصفوش بانهم اجانب. فبيقول مثلا من البديهيات اننا مكون اساسي بحراك 2011 وحاضرين بكل مراحل الثورة. يعني هو بيعتبر ان مشاركة فلسطينيين في الثورة ضد الحكومة السورية او اللي سموها الثورة وتحرير سوريا ورفع السلاح على السوريين بحاجة ان هم مع النظام السوري، ان ده فضل منهم على سوريا، مش انه هو تدخل إجرام منهم. هم في الأول وفي الآخر أجانب لاجئين، مفروض سوريا خدتهم لاجئين، والنظام اللي هم شاركوا في ضربه ده الحكومة دي كانت بتديهم حقوق مفروض ما كانوش ليها وكانوا عايشين فيها أحسن ما عايشين في أماكن كتير. وبعد كده يبقى جازتها في الآخر إن هم يرفعوا عليها السلاح ويشاركوا مع الميليشيات ومع الدول الأجنبية اللي عايزة توقعها، مش توقعها هي بس كحكم لكن توقع سوريا كلها وتقسمها بين كذا نفوذ أجنبي. فهو معتبر مشاركته في حرب دي إنه من على السوريين، مش ان هو جريمة عملها في حقهم. طبعا المدير الحق ان هو يتكلم في دي السوريين نفسهم اللي هم قبلوا ان هم يرفعوا السلاح ضد الحكومة بتاعتهم بحجة حرية ومش الحرية. جايب كمان بوابة اللاجئين الفلسطيني رأي واحد تاني بتسميه الناشط الفلسطيني باتر تميم، بيقول ان الرد الحكومي مش كفاية، ان هو يعني قال ان هو خطأ تقني، وبيقول ان احنا هنجمع محامين ناشطين فلسطينيين سوريين وهنروح نقابل وزير الداخلية او اللي ينوب عنه علشان يطالب يصحح اللي حصل في السجلات. يعني ده طبعا يعني ايه جرأة كبيرة انك انت كأجنبي او لاجئ تعامل كده مع الحكومة اللي هي تعمل القرارات على مزاجك انت مش على مزاج الحكومة او مصلحة اللي هي شايفاها، وخصوصا انك انت في الاول وفي الاخر فعلا اجنبي. في برضو اللي سميته بوابة اللاجئين الفلسطيني الناشط الفلسطيني محمد ابو حامد، هو شغلانته يوثق اللي سماهم الشهداء الفلسطينيين في الثورة السورية. طبعا الكلمة نفسها برضو تغيظ، لان كنتوا المفروض تبقوا شهداء فلسطينيين في الثورة ضد اسرائيل جوه فلسطين، مش ان كنتوا تروحوا على بلاد تانية باسم لاجئين وتشاركوا في ثورات ضد الحكومات بتاعتها وبعد كده تسموا اللي يتقتل منكم ان هم شهداء. فبيقول محمد أبو حامد ده اكتب كده وهو مستغرب أجنبي: لكننا كنا سوريين حين كانت الكلمة ثمنها الدم. الفلسطيني الذي شارك بالمظاهرات وهتف للحرية وتعرض للقصف والقتل والاعتقال والخذلان مثله مثل أي سوري، وظل يردد من سوريا لفلسطين شعب واحد ما بلدين، واحد فلسطيني سوري واحد مش أجنبي. وبعدين بيقول: من شارك السوريين هتافهم الأول ودمعتهم الأولى وقبرهم الأول ليس أجنبيا. يعني هو برضو بيبتز السوريين بأنه احنا شاركنا معاكم في الثورة ضد الحكومة بتاعتكم، فانتوا ايه كده ما تعتبروناش أجانب. في واحد تاني اسمه فايز أبو عيد بيقول إن معاملة الفلسطيني في سوريا معاملة الأجنبي سابقة خطيرة جدا، والقرار السلبي هيأثر على اللي سماه حقوق قانونية للفلسطينيين. طبعا هي ما كانش المفروض تبقى دي حقوق ليهم، لكن هي الحكومة السورية قبل كده اتشمللت وادتهم حقوق مش حقوقهم وصدقوا إن هي حقوق ليهم. وبعدين بيقول: الجهات الرسمية السورية مطالبة بتوضيح رسمي على هذه التغييرات وما تعنيه ولماذا في هذا التوقيت. يعني الكلام بشكل تهديد. دخل على الخط سوريين من اللي هم بتوع الأرض أرض الله والمال مال الله، اللي هم تفكر إخواني وسلف إلى آخره، اللي هم بيدافعوا عن إن بلدهم أو إن سوريا تكون مشاع لكل الأجناس، واللي هم طبعا برضو من اللي شاركوا في تسليم سوريا لكذا جيش أجنبي. منهم واحد اسمه قتيبة ياسين، وهو بيقول مش من حق أي حد اعتبار إنسان ولد هو وأبوه وجده في هذه البلاد مواطنا أجنبيا هو مثلي ويتمتع بمثل حقوقي وواجباتي دون زيادة أو نقصان، وأنا أدعم تجنيس من يريد منهم، فهذا حق لا مكرمة. طبعا برضو الكلام ده يترد عليه بانه اللاجئ اليهودي اللي دخل لاجئ في فلسطين وعاش هو وابوه وجده واندفنوا في فلسطين، هل يعتبر كده من حقهم ان هم ياخدوا الجنسية الفلسطينية وبعد كده يروحوا يغيروا في المستقبل يشاركوا في عمل ثورات ضد الحكومة الفلسطينية ويحاولوا ان هم يخلوا فلسطين ماشية على مزاجهم ومزاج الهوية بتاعتهم زي ما الفلسطينيين عايزين؟ خصوصا ان الفلسطيني في سوريا اللي عايز يتجنس ده مش عايز يبقى سوري بس، يعني المفروض لو هو كلامه صح
وان هم ليهم 3 اجيال في سوريا وحاسين ان هم مواطنين، فالمفروض يبقى مواطن ما يبقاش اسمه فلسطيني سوري، يبقى سوري وبس، ويبقى هويته هوية سورية من كل النواحي، ويقطع صلته بفلسطين دي ومنظماتها نهائيا، وطبعا يبطل ياخد المساعدات اللي بتيجي على حس ان هو فلسطيني ويبقى سوري بس. لكن هم مش عايزين كده، هم عايزين يبقوا زي الإسرائيليين بالظبط، ان هم يحتفظ بهويته الأجنبية الدخيلة ويفرضها على اللي حواليه، ويفضل يتمتع بمزايا الهوية بتاعته اللي دخل بيها، ويتمتع كمان بالحقوق بتاعة المواطنين اللي جوه، وإنه ممكن لو جات له فرصة ان هو يكوش على كل البلد هيعملها، خصوصا ان هم يعني حياتهم حياة ميليشيات زي ما عمل اليهود اللي دخلوا برضو باسم لاجئين ومضطهدين. هنا بقى قلة الأصل كمان في ايه؟ في ان السوريين من سنة 56 لحد ما سقطت الحكومة السورية في 2024 وهم بيتمتعوا بحقوق ما كانش ليهم أصلا. الحكومة دي اديتهم حقوق في الخدمات زي ما قلنا، التعليم والصحة والعلاج والسكن ودخول النقابات ما كانتش ليهم، وبدل ما يشكروها أو حتى بدل ما يسكتوا، في جزء كبير منهم اشترك مع جيوش أجنبية وميليشيات أجنبية علشان تسقط الحكومة دي ويجيبوا للحكم ميليشيات وناس مجاهيل. والغريب انه هو قبل ما يسقط نظام الحكم السوري بفترة صغيرة في نفس السنة، سنة 24، طلعت قرار بانه الفلسطينيين اللي جايين من لبنان او الاردن او من دول الخليج بيبقى ملزوم بالتأشيرة بس هما اللي جايين تبع السلطة الفلسطينية، لكن اللي جايين معهم ورق لبناني او اردني يدخلوا من غير تأشيرة. يعني اداهم ميزة جديدة، ورغم ده فضلوا مستمرين في ان هما يقفوا مع ميليشيات وجيوش اجنبية ضده. اللي الخلاصة من ده، مين الغلطان نمرة 1 في كل ده؟ الغلطان نمرة 1 في كل ده هي الحكومة السورية نفسها، سواء كانت الحكومة السورية أيام حافظ الأسد وبشار الأسد أو قبلهم، لأن الحقوق اللي عملتها للفلسطينيين اتعملت سنة 56. ليه بقى هي غلطانة؟ لأن هي أي حكومة في أي بلد لما تدي حقوق بالكتير لأجنبي بالمنظر ده، أولا هي بتتعدى على حقوق شعبها، فإن المفروض المزايا دي تخص شعبها بس، وإلا ايه فرق بينه وبين أي أجانب؟ لازم يبقى في حاجات هي تخص شعبها بس، ومنها كل الحاجات اللي تديها للفلسطينيين، اللي هي الخدمات المجانية في الصحة أو في الدراسة وفي التعليم وفي الفرص العمل وفي النقابات وفي حرية الحركة وفي الدخول والطلوع. كل دي المفروض تبقى حقوق مواطنة حصرية، هي راحت يعتبر سرقتها من شعبها وادتها لأجنبي. تاني حاجة، الأجنبي خصوصا اللي عامل نفسه وإنه هو ليه حقوق على كل البشر، وكل البشر المفروض يبقوا خدامين ليه ولقضيته، على رأي اللي قال لو اديته صباعك يطمع في دراعك، ولو اديته دراعك يطمع فيك كلك. فأنت لما بتديله امتيازات وكمان تسميها حقوق أو تسيبه هو يسميها حقوق، فهو بعد كده يتعود على إن ده حقه، وبعد كده يحاربك لو أنت راجعت نفسك في أي وقت وحسيت إنك أنت غلطت، أو إنه هو قعدته في البلد دي بقت ضرر عليك، ويبدأ يسن اسنانه ويحمر عينيه ويستعين حتى بدول أجنبية ومنظمات أجنبية ضدك. الغلطة دي ما عملهاش السوريين بس، دي طبعا عملتها مصر وعملتها الأردن وعملها دول كتيرة اللي ادت امتيازات، بس هم أكتر 3 دول يعني حطوا صباحهم تحت ضرس فلسطيني، مصر وسوريا والأردن. منهم اللي اداهم جنسيات، اللي اداهم حقوق في الوظائف، قطاع عام وقطاع خاص، اداهم اعفاءات، اداهم واعتبر ان كل دي حقوق. وان لو مصري مثلا قال ان الفلسطيني مش من حقه يقعد، او مش من حقه يتعلم بالمجاني، او مش من حقه ياخد الجنسية، او يعاملوه معاملة العدو، يعني يكرهوه اكتر ما بيكرهوا الاسرائيلي اللي اخذ بلدهم، وبمعنى اصح اللي سابوا له بلدهم، يسخروا عمرهم بعد كده ان هم يحاربوا المصري ده او السوري ده او الاردني ده بحجة ان هو عايز يحرمهم اللي شايفينها حقوقهم في بلده، هو في بلد المصري او بلد السوري او بلد الاردني. فمين اللي عمل الوحش ده ومين اللي طمعهم بالشكل ده؟ البلاد دي نفسها، مصر وسوريا والأردن. طبعا السوريين لو عايزين يشوفوا نفسهم مش غلطانين براحتهم، الأردنيين لو عايزين يشوفوا نفسهم مش غلطانين في ده براحتهم، بس أنا كمصرية طبعا إحنا بناخد العبرة من اللي حصل في بلدنا ومن اللي بيحصل في البلاد التانية دي، اللي عملوا الفلسطينيين في الأردن، واللي عملوا الفلسطينيين في لبنان، واللي عملوا الفلسطينيين في سوريا، اللي عملوه ضد الحكومة اللي قوتهم ادتهم مزايا مش ليهم وهم اعتبروها حقوق، واشتركوا مع حكومات أجنبية وقعوها، وكمان هيقفوا ضد السلطات السورية الحالية اللي هم وقفوا معاها ضد بشار الأسد. لو هي حاولت تاخد منهم شوية من المزايا دي هيقلبوا عليها برضه ان هم ملهمش عزيز.
طبعا مش كل الفلسطينيين، لكن كتير واللي هم ايدهم طايله فيهم وفعلا بيقدروا يتواصلوا مع منظمات ودول اجنبيه يستقوا بيها ضد الحكومه اللي اوياهم في اي بلد هم فيها. وصدق بنلاقي مثلا الفلسطينيين الموجودين في دول مش بتديهم حقوق وبتعاملهم معامله الاجنبي، ما بيقدرش يتطاول، وهو فيها على الاقل ما بيقدرش يتطاول عليها، وبيبقى قاعد فعلا قعده الاجنبي. وده الطبيعي، هو كده لا هو اتظلم ولا الحكومه ظلمت نفسها وظلمت شعبها، هو فعلا اجنبي. بلدك حصلها احتلال ما حصلهاش احتلال، بلاد الدنيا كلها حصلها احتلال، ومحدش في الدنيا في التاريخ اخذ المزايا اللي بلاد ادتها للفلسطينيين. والتجارب هي قصادنا زي عين الشمس، واللي ما فيش حد مش شايفها، لكن في ناس عامله نفسها مش شايفاها عشان تغرقنا اكتر واكتر بطوفان من الاغراب، فلسطينيين او سوريين او يمنيين او ليبيين او افارقه سودانيين او من اي بلد، عشان تغرقنا بيهم وعن قصد. وفتكم بعافيه. ومصر للمصريين، المصريين الحقيقيين، مش المصريين بالورقه، لكن قلوبهم وعقولهم مع منظمات وبلاد أجنبية. دي مقالة منشورة في مدونة كيما والهكسوس بتاريخ 13/7/2025 في يوليو 2025.